السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال لا كونطابيليتي دي سوسيتي دو سيمستر 4 اللي غادي نبريزونتي فيه ان شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون راتراباج. ديجا كنت خدمت ليكزامان ديال سيسيون نورمال ديال 2019، ديجا ليكزامان ديالو كاين. دابا سيسيون راتراباج ديال 2019 ديال الأستاذ مصطفى بومسكا الخاص بكلية الاقتصاد ابن زهر بمدينة أكادير. دونك هاد ليكزامان اللي هو سو فورم دو كو سي ام، دونك ان شاء الله نحاول انني بريزونتي الكوريكسيون ديالو. دونك نبداو بالاكزercice numéro 1. Le 2-1n-1 est constitué la société lambda au capital de 6 millions de dirhams, action 200 dirhams. Donc on a la valeur nominale de l'action كتساوي 200 درهم، وعطاونا الكابيتال سوسيال كيساوي 6 مليون ديال الدرهم. كابيتال سوسيال 6 مليون درهم. حنا نقدروا نحسبوا النومبر داكسيون. نومبر داكسيون كيفاش كتحسب النومبر داكسيون؟ كنشدوا الكابيتال سوسيال 6 مليون كنقسموهم على 200 الفالور نومينال، يعني شوفوا شحال هتحسب. عطاتينا النومبر داكسيون اللي هما 30,000 اكسيون. يعني حسبنا النومبر داكسيون، المهم هادشي كنحتاجوه ابخي. دونك le capital est réparti comme suit. Donc monsieur X apporte de l'outillage, apporte le matériel outillage pour 500,000 dirhams. Un fonds commercial estimé 150,000 dirhams, des marchandises 60,000 dirhams, des créances clients de nominal 120,000 dirhams، ولكن كاين واحد الغوبريز ديال 90,000 درهم. يعني هنا دابا كناخدو غير الغوبريز. Les dettes d'exploitation pour 300,000 dirhams. Les autres actionnaires promettent d'apporter le reste du numéraire. يعني les autres جابوا numéraire، ولكن monsieur X جاب لينا des apports en nature. donc حنا نحسبوا لابور ديال monsieur X شحال كيساوي apport de X اللي كتعتبر apport en nature. دونك باش نحسبوا لابور دو monsieur X، المهم تنجمعوا. كناخدو اول حاجه جاب لينا ماتيريال اوتياج 500,000 درهم، كنزيدو ليها هاد فون كوميرسيال 850,000 درهم، غنزيدو ليها المارشانديز 60,000 درهم، غنزيدو ليها ولكن الكليون راه ما كناخدوش نومينال 120,000 درهم، غناخدو هاد الغوبريز. هاد الغوبريز هو اللي كاين. شنو هو الغوبريز؟ يعني داك المونطون اللي ما فيش البروفيزيون، داكوغ. اما ديك 30,000 درهم 30,000 درهم راه بروفيزيون، دونك غناخدو 90,000 درهم ناقص هذا ديت كيتنقص 300,000 درهم، ونحسبو لابور بيغ سامبل ديال اكس ديال مسيو اكس شحال كيساوي. دونك غتخرج لينا مليون و 200,000 درهم. هذا راه كيمثل لابور اون ناتور، حيت اكس هو اللي جاب الناتور، هذا راه الناتور. داكوغ. لي زوتر يعني ابور اون نيميريك شحال كيساوي هو الكابيتال. نشدو الكابيتال 6 مليون ديال الدرهم ناقص هذا مليون و 200,000 درهم، دونك غتساوي لنا 4,800,000 درهم ديال النيميرير. دونك ici قالوا لنا بان le minimum légal a été libéré immédiatement par les actionnaires dans le compte bancaire. يعني ان هاد لي زابور اون نيميرير هذا تليبيرا par le minimum légal، يعني 1/4 ناخدو يعني مليون و 200,000 درهم هذا ليبيري، و 3/4 اللي هو 3,600,000 درهم هذا نون ليبيري. يعني في لوبيراسيون ديال لا بروميس دي زابور. دونك نشوفو السؤال الاول، لا بروميس دي زابور اون ديبيت. المهم نشوفو بعدا اصلا نعطيكم لي كونط. هو قال لكم 34,610 ابور اون ناتور، 34,611 ابور اون نيميرير. دابا في البروميس
عندي بيتي والنيميرير بمليون و200 ألف درهم، حتى الناتير بمليون و200 ألف درهم، وهذاك لو كونت ديال 11-19 غادي ديبيتا بلابار نون ليبيغي، يعني 3 مليون 600 ألف درهم. دونك هيا دونك اون ديبيت ها هو 34,610 لابور اون ناتير اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور 120 ألف درهم، مليون و200 ألف درهم. حتى ديال اون نيميرير بلابار ليبيغي حيت الربع هو مليون و200 ألف درهم، او اكسيون كابيتال سوسكري نو ابلي 11-19 بلابار نون ليبيري 3 مليون 600 ألف. اي وكان كريديتيو الكابيتال سوسيال ب 6 مليون ديال الدرهم. ها هو الجواب الصحيح هو بي. هذا هو لا بون ريبونس. شوفوا السؤال الثاني، لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير. نشوفوا لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير كيفاش داروها. Donc le minimum légal a été libéré immédiatement par les actionnaires dans un compte bancaire. يعني هنايا لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير كونت بانكير عادي، يعني اني ديبيتيو 51 وعن كريديتيو الكونت ديال اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير. ها هو الجواب هو السي، هو السي. داكوغ في لا بروميس دي زابور لا رياليزاسيون دي زابور غاديرو بحال هكا في لا رياليزاسيون دي زابور، يعني الكونت ديال 51 والكونت ديال 34,611 ابور اون نيميرو كتكتبوا المونطون مليون و200 ألف درهم، مليون و200 ألف درهم. دونك هكا كنديرو في لي زيكريتير كونطون. بالنسبه لا رياليزاسيون دي زابور اون ناتور كنكتبوا لي كونت ديالهم، كنكتبوا لي كونت اللي عندنا. دونك كنديبيتيو دي كونت وكنكريديتيو دي كونت. دونك لي كونت اديبيتي، لي كونت اديبيتي عنديبيتيو ماتريال اوتياج، فون كوميرسيال، مارشانديز. دونك بالنسبه لا كونتابيليزاسيون كيفاش غتكون؟ دونك هكذا غتكون، يعني غنديرو في الدي بي الكونت ديال، دونك هكا غتكون. المهم هما لي كونت ديال لي زابور اون ناتور. دونك في الدي بي كيدي في الدي بي غنديرو داك ماتيريال اوتياج، داك ماتيريال اي اوتياج مع فون كوميرسيال مع المارشانديز ومع الكريونس كليون. داكوغ غير دابا في لي مونطون هذا غيدخل ب 500 ألف درهم ماتيريال اوتياج، فون كوميرسيال غيدخل ب 150 ألف درهم، المارشانديز غيدخل بالمونطون ديال 60 ألف درهم. غير دابا في لا كونطابيليزاسيون ديال لي كريونس كليون غيدخل بالفالور نومينال ولا بالبغيت ديالو، يعني 120 ألف درهم. ولكن غادي نكونستاتي واحد البروفيزيون ديال 30 ألف، حيت البروفيزيون هي البريت موان هاد الروبريز، حيت دخلنا حنا الروبريز، الروبريز راه هو النيت، كتعتبر النيت هو الروبريز. داكوغ دونك هادو في الدي بي. في الكريدي غندخلو الكونت ديال اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور اللي غيدخل بالمونطون ديال لابور اون ناتور مليون و200 ألف درهم. وفي الكريدي اوسي غندخلو الكونت ديال لي ديت ديكسبلواتاسيون ديت ب 300 ألف درهم، وندخلو البروفيزيون، حيت كاين واحد البروفيزيون ديال الفرق بين الفالور نومينال والروبريز اللي هي غتكون الكونت ديال 39-42. الكونت ديال 39-42 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو كليون اي كونت راتاشي اللي هو غيكون 30 ألف درهم، 30 ألف درهم. دونك هادو هما لي كونت اللي غندخلو. دونك هما غنديبيتيو الكونت 22-30 ديال الفون كوميرسيال ب 850 ألف درهم، غنديبيتيو الكونت ديال 23-32 ديال ماتريال اوتياج، غنديبيتيو الكونت ديال المارشانديز 31-11 ب 60 ألف درهم، والكونت ديال الكليون 34-21 120 ألف درهم كما قلت لكم البغيت. هادي راه صحيحه. كنكريديتيو اش الكونت ديال اسوسي كونت دابور سوسيتي اون ناتور غيدخل بالفالور اللي دخلنا في الاول مليون 200 ألف درهم. الكونت ديال بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون كونت راتاشي 30 ألف درهم، ولي ديت ديكسبلواتاسيون اللي هو فورنيسور ديكسبلواتاسيون هو فورنيسور 44-11 دونك 300 ألف درهم. ها هما لي كونت عاطيه لكم هنا باش تعرفوا لي كونت اللي غتستعمل. دوك الجواب صحيح هو دونك ا اي بي. نشوفوا دابا لي زوبيراسيون سويفونت. نبداو بلوبيراسيون الاولى ديال لابيل. دونك le premier appel à la libération effectué le 1-1, le 1-7N-1, le deuxième le 1-1N et le dernier
le 1, 7, N. Donc, les associés ont un mois date effective de libération pour effectuer leur versement avant d'être passibles d'intérêt de retard au taux de 8%. L'exécution forcée pourra être décédée si le retard dépasse un mois. Yani ici, عطاونا la date ديال les libérations. يعني date limite fixée فيكساو ليهم شهر خاصهم يديروا الفيرسومون. اللي ما فيرساوش كيعطوه شهر اخر هو، ولكن الا مشى فات شهر ديال الغوطار كيولي ديفايون، كيولي اكسيونير ديفايون. هذه ليكزيكسيون فورسي بوغا اتر ديسيدي سور لو روتار ديباس ان موا، يعني كيولي ديفايون. دونك هنايا بالنسبه لوبيراسيون، هادشي دابا مانيش نخدمو به، بالنسبه لوبيراسيون ديال لو 21 ان موان 1 ريغلومون ديال لي فري دو كونستيتيسيون 25000 درهم. داكور. المهم ici نديرو سميتو قال لك السؤال الاول باسي لي زيكروتير دو كونستيتيسيون اللي درناهم، دريسي لو بيلون دو سيت دو كونستيتيسيون. لو بيلون دو كونستيتيسيون كيفاش غيكون لو بيلون دو كونستيتيسيون؟ دونك عندنا اكتيف اي باسيف. دونك بالنسبه لكلاس جوج اكتيف ايموبيليزي، كلاس 1 فينانسمون بيرمانون. فينانسمون بيرمانون عندنا الكونت ديال كابيتال سوسيال يدخل ب 6 مليون ديال الدرهم. عندنا الكونت ديال اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي لا بار نو ليبير، ولكن هذا كيدخل توجور بموا 3 مليون و 600 الف درهم. داكور. يعني الكابيتال بروبر هو هذا ناقص هذا كابيتال ليبير. بالنسبه لي زيليمون دو لاكتيف ايموبيليزي عندنا الفري دو كونستيتيسيون ضروري خصنا ندخلوها، ديك عاطينا لا فالور ديالها هي 25000 درهم. 25000 درهم. عندنا فون كوميرسيال 850000 درهم. عندنا الكونت ديال هذاك ديال ماتريال اوتياج اللي هو 500000 درهم. دونك هادشي في لاكتيف موبيليزي. كلاس 3 اكتيف سيركيلون فيه المارشانديز اللي هو 60000 درهم. عندنا كريونس كليون، لو كريونس كليون الكليون غادي ندخلوه بالنيت ديالو، غيدخل في البيلون بالنيت اللي هو 90000 درهم داك الروبريز ديالو. داكور. اوسي عندنا كلاس 4 باسيف سيركيلون، راه واخا دخلتو في الجورنال بالبريت راه ندخل، لكن في البيلون خصني ندخلو بالنيت. هنا غنديرو الكونت ديال الفورنيسور اللي هو 300000 درهم. اخر حاجه 51 تريزور اكتيف اللي فيه لا بنك، الكونت ديال لا بنك. دونك الكونت ديال لا بنك غناخدو المونطون اللي دفيرسا في البنك اللي هو 1,200,000 درهم ديال لي زابور اون نيميرير اللي درنا هنا، ناقص هذا 25000 درهم. لا بنك خصنا نديرو داكشي اللي تفيرسا، يعني 1,200,000 درهم ناقص 25000 درهم ديال الفري دو كونسيس هيتخلصوا باغ بونك. بقات لينا 1,200,000 درهم، 1,175,000 درهم، 1,175,000 درهم. ابقي نحسب التوتال ديال لاكتيف توتال باسيف، جمعت هادو. دونك هنا هذا راه الكابيتال بروبر كيمثل كابيتال بروبر ولا الكابيتال ليبيري، يعني عطينا 2,400,000. دونك يعني 5,400,000. لا عفوا ماشي 5 مليون، هادي راه غلط في الحساب. 2,400,000 زائد 300,000 يعني 2,700,000. حتى حنا الا حسبنا عطاتنا 2,700,000 ديك الحاجه عطاتينا. دونك نجاوبو دابا على لي كيستيون ديال هاد الكيستيون هذا. لي كابيتال بروبر هاهي 2,400,000 كما قلت لكم، يعني كنشدو الكابيتال سوسيال ناقص لاكسيون كابيتال سوسكري نو ابولي. الكونت ديال لا بنك قلنا 1,175,000 هي دي 1,175,000. شوفوا واش شي كيستيون اخر. دونك دابا صافي جاوبنا على البيلون. نمشيو دابا الكيستيون 6 comptabiliser la paie de la libération de 1/7 N-1.
لابيل دو ان 7 ان موان راه الربوعه راه كلشي ربع الربع ديما هو مليون و 200 الف درهم. قال لك لابيل توجور لابيل شنو كنديرو لابيل توجور كنديبيتي الكونت ديال اكسيون كابيتال سوسكري نون فيرسي عفوا اكسيون كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي هو الكونت ديال هذا مليون و 200 الف درهم وكنكريديتي الكونت ديال 119 هذا هو كنديرو في لابيل. هذيك لنا حيت نخدمو بالربوعه مليون و 200 الف درهم كنديبيتي 34 62 وكنكريديتي لو 11 19 34 62 هو اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي وكنكريديتي الكونت ديال اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابولي. هادشي اللي كاين داكوغ. نشوفو نكملوا لي زوبيراسيون. دابا درنا لابيل حيت دابا في هاد الكيس اما تعذبوش راسكم انكم ديروا لي زيكريتور كونطابل في الفغويه اللي تضيعوا عليه الوقت داكوغ. شوفوا جاوبنا على لابيل ها هو لابيل ديال هذا قال لك لو 8 ان موان ها هو لابيل. دابا حنا كنخدم على لابيل الاول هاد لابيل الاول اللي كنخدم عليه هذا. قال لك عطاهم شهر لا ماجوريتي دي زاكسيونير اون فيرسي لابور دوموندي en accord avec la société, Monsieur Y, propriétaire de 2000 actions de numéraire, a libéré la totalité de ses actions lors de première appel. دابا كلشي خلص يعني ما عندنا حتى شي مشكل غوطا باستثناء واحد إكريك دا فيرسمون انتيسيبي خلص كلشي. دونك يعني دابا حنا هذا راه دابا كنخدم بروميير ابل. المونطون اللي درنا لابيل هو مليون و 200 الف درهم. هادي كلشي خلصها هاهي ابيل بارتوس كلشي ريبوندان لابيل داكوغ باستثناء واحد لاكسيونير اللي دار انتيسيباسيون. هو هاد لاكسيونير عنده 2000 اكسيون واحد إكريك عنده 2000 اكسيون. دونك 2000 غنضربها في 200 لا فالور نومينال غتعطينا دونك غتعطينا 400 الف. عنده 400 الف ديال نيميرير. هذا ديجا في الكونستيتيسيون ليبيرا الربع اللي هو 100 الف. دونك هذا في هاد لابيل هذا ديال واحد 4 مطلوب منه 100 الف. شحال بقاو ليه؟ بقاو ليه 2 على 4 اللي هما 200 الف. دونك حنا في لا كونستيتيون ديجا فيرسا هذا في لا كونستيتيون بحال الاخرين. ايسي في هاد لابيل هذا هو مطلوب منه انه يفيرسي 100 الف درهم راه فيرسا هو بحال الاخرين ولكن هو زاد عليهم. قال لك لا توتال شحال زاد عليهم؟ زاد عليهم 200 الف درهم يعني فيرسا كلشي. هذا هو فيرسومون انتيسيبي. هاد 200 الف درهم فيرسومون انتيسيبي داكوغ. يعني دابا في لا كونطابيليزاسيون غادي نديرو بحال هكذا غنديرو الكونت ديال لا بنك. شحال دخل لا بنك دخلت ليه ماشي مليون و 200 الف درهم دخلت ليه مليون و 400 الف درهم. فيها مليون و 200 الف درهم ديال لابار اللي درنا لابيل ديال اكسيون كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي هذا درنا لي لابيل زائد واحد اوترو كونت d'associé créditeur اللي هو 200 الف درهم ديال اكسيونير إكريك. هذا دار واحد لونفيرسمون انتيسيبي. دونك هكا نديرو في لا كونطابيليزاسيون. ها هو لو كونت ديال اوترو كونت داسوسي كريديتور 44 68 ها هو كاتبها لكم اوترو كونت داسوسي كريديتور 44 68. دونك الكيسيون رقم 7 ها هي على دات 100 لو مونطون دونتيسيباسيون ها هو راه حسبناه كنا 200 الف راه درتو لكم. دونك بور كونطابيليزي لا ليبيراسيون دابور دوموندي en prenant la considération de l'anticipation كيما قلنا. دونك كنديبيتيو الكونت ديال لا بنك مليون و 400 الف درهم ياك وقلنا كنكريديتيو الكونت ديال اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي مليون و 200 الف درهم والكونت ديال اوترو كونت اسوسي كريديتور 200 الف درهم. هو الجواب الصحيح هو بي. كنديبيتي هذا وكنكريديتيو بجوج داكشي اللي درنا داكوغ. المهم حنا جاوبنا على الكيستيون رقم 8. نشوفو لي كيستيون نكملو لي زوبيراسيون. شوفو دابا لا دات واحد جوج ان هنا دابا راه مسيو إكريك راه دار لونتيسيباسيون خصنا ما نساوش داكوغ.
يعني فين ما يجي شي ابل فهو خلص. دونك درنا لابيل ديال دوزيام كا، تخوازيام كا، دوزيام ابل، يعني حتى هو ربع 200 مليون و200 الف درهم. دونك حتى هو نفس الشيء، يعني في لابيل عندي بيتي الكونت ديال 34 كونت ديال 34 ديال اكسيون كابيتال سوسكري ابل نو فيرسي بليون 200 الف درهم، وعن كريديتي الكونت ديال لو 11 اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نو سوسكري نو ابلي بمليون و 200 الف درهم. انا ما سولش عليها يعني ضروري. دونك قال لك deuxième appel, Monsieur Z, souscripteur de 300 actions, est le seul actionnaire qui n'a pas versé sa part après la mise en demeure. Ces actions sont vendues à un tiers, le 15-3-1, au prix unitaire de 160 dirhams, au plus des intérêts de retard de 100 dirhams. هنا واحد l'actionnaire Z ما خلصش، هذا actionnaire est déclaré actionnaire. Donc في l'opération ديال deuxième appel ديال le 1-1-N. D'accord, le 1-1-N يعني l'appel دارو l'appel. donc l'appel في l'appel غنديرو بحال هكا، هذا l'appel. دابا كندير لكم l'appel الكون ديال 34 62 لو كون ديال 11 19 غنديرو مليون و200 الف درهم، مليون و200 الف درهم، هذا l'appel. من بعد شهر يعني 1-1 N، يعني في 1-2 N. Donc tous les actionnaires ont répondu à l'appel باستثناء واحد مخلصش، اكسيونير اللي هو كيتعتبر ديفايون. المهم هذا احنا دابا خصنا نشوفوا المونطون اللي دفيرسا لا بنك. هذا عنده 300 اكسيون. دونك المونطون اللي درنا ليه لابيل هو نفس الشيء، درنا لابيل المليون و200 الف درهم. شكون اللي خلص شكون اللي ما خلصش؟ واحد السيد عنده 300 اكسيون، 300 نضربوها في 200 غتعطينا 60 الف درهم. هذا ديجا ليبيرا. دابا هذا اللي مطلوب منه الربع، يعني هو غوطا في الربع، يعني غنحسب المونطون ديال ديفايون. كيفاش كنشدو المونطون ديالي؟ يعني كنشوفو لا فالور سوسكريت ديال لاسوسيي اللي هو 60 الف درهم، غنقسموها على لا باغ اللي هو 4 واحد 4 غتعطينا 15 الف درهم، يعني هو ديفايون في 15 الف درهم. يعني المونطون اللي دفيرسا هو اش اللي دفيرسا لا بنك، هذا مشى لا بنك، مونطون مشى لا بنك هو هذا مليون و200 الف درهم، غنقصو منه هاد 15. هذا راه ديفايون ديال 15 الف درهم، هذه ما كتهيأ خصها تنقص من هنا. دونك مليون و200 الف درهم ناقص 15 الف درهم ديال ديفايون هي مليون و185 الف درهم. دونك راح نحددنا سؤال قال لك لو مونطون فيرسي دون لو كونت بونكير دو لا سوسيتي اي ايغال، هاو مليون و185 الف درهم. كيما قلت لكم نقصنا حيت كاين واحد المونطون ديال ديفايون ديال 15000 درهم، هذا ما دفيرساش. داكوغ، ها هو لو سولد دو كونت دونك ابري سيت ليبيراسيون. اي حيت دابا المهم لو كونت ديال دو مسيو ايغريك، مسيو ايغريك، حيت مسيو ايغريك راه ديجا هو دار كنعتذر لكم، المهم نسيت واحد الحاجه مهمه، هو مسيو ايغريك، ديزولي سيت لا بار دو مسيو ايغريك. داكوغ، حيت كان ديجا دار لونتيسيباسيون. المهم كنعتذر لكم الا تفكرتوا، حيت مزيان تشوفوا الكيستيون. دونك هاد المونطون ماشي هاد المونطون هو اللي دفيرسا لا بنك، ماشي المونطون ديال مليون و85 الف درهم اللي دفيرسا لا بنك، نو، خاصنا نقصوا منه المونطون ديال لونتيسيباسيون اللي هو ديال 100 الف درهم ديال مسيو ايغريك. مسيو ايغريك راه ديجا فيرسا ديال لونتيسيباسيون، يعني غير مليون و85 الف درهم. باش تفهموا اكثر درنا لابيل ديال مليون و200 الف درهم. كاين واحد مسيو ايغريك هذا ديجا فيرسي لا باغ ديالو اللي هو نورمالمون هو لا باغ اللي خاصو يخلص هو 100 الف درهم، حيت علاش؟ حيت هو بروبريتير ديال 400 الف درهم، راه حسبناها. دابا مطلوب الربع، الا قسم على 4 عطاتنا 100 الف درهم، يعني هو ديجا فيرسا 100 الف درهم، هذا اونتيسيباسيون.
داكوغ. مسيو زيد هذا ديفايون ديال 15000 درهم ما فيرساهاش، دونك شحال المونطون اللي تفيرسا لا بنك؟ هو هذا ناقص هادشي، يعني 1,85,000 درهم. 1,85,000 درهم. دونك هكا غنديرو، يعني في لا كونطابيليزاسيون غنديرو بحال هكذا، غنديرو إيسي لا بنك، غنديرو الكونت ديال اوترو كونت داسوسي كريديتور ديال 44,68 باش ما ننساوش، و الكونت ديال 34,68 غير بداكشي اللي تفيرسا. دونك هنا 1,185,000 درهم، فيها هنا 1,185,000 درهم مشات لهنا، وهنا 100,000 درهم ديال هادي. هكا كنديرو في لا كونطابيليزاسيون. دونك السؤال هنا ها هو 1,185,000 درهم. لو سول دو مسيو إيكغيك ابخي سيت ليبيراسيون. مسيو إيكغيك ديجا كان اونتيسيباسيون، حيت هو دار اونتيسيباسيون ديال 200,000 درهم. دابا راه صافي نقصنا 100,000 درهم، شحال بقى في السول ديالو؟ بقات 100,000 درهم، يعني بقى هو عطانا التسبيق ديال 100,000 درهم هي اللي بقات ليه. داكوغ. شوفوا دابا لا دات ديال لو 15/3، لا دات ديال لو 15/3 البيع ديال لي زاكسيون. تباعوا لي زاكسيون ديالو 170 في 200، دونك يعني غادي يكون المونطون نت. دونك شحال بعنا؟ عنده هو شحال؟ عنده 300 اكسيون، حيت هو 300 اكسيون 170 درهم. 300 يعني غنشدو البري دو فونت 300 في 170 عطاتينا 51,000. دونك هذا غنقصو منه لي فري دو سيسيون باش يعطينا النت. لي فري دو سيسيون غادي يكون عندنا الفري دو سيسيون. دونك عندنا 200 درهم دي فري. دونك en plus de donc le seul action n'a pas versé après mise en demeure propriétaire en plus des intérêts de retard. Les intérêts 200 درهم دي فري divers qui sont à sa charge، يعني دي فري ديال 200 درهم، غنقصو 200 درهم ديال لي فري. بالنسبه لهاد السؤال 11 لي فري سيسيون ها هو لقينا فيها، يعني حيت بعنا ليه 300 اكسيون 170 هي هادي 51,000. دونك نعطو بالتفصيل لا كونطابيليزاسيون كي غتكون. دونك كنديرو الكونت ديال لا بنك، غنديرو معاه الكونت ديال لي فري اللي هما سيرفيس بنكير. هو ما عطاكمش التيفيا هنا، هي 200 درهم. هنا الكونت ديال اكسيونير ديفايون. داكوغ. اكسيونير ديفايون. دونك هنايا نديرو 51,000 درهم. دونك هنايا هادي البنك غتكون 50,800. دونك من بعد كنديرو لا ريكيبيراسيون ديال لي زانتيري دو روتار ديال لي فري دو سيسيون و لا بار اللي تعطل فيه. يعني غنديرو عاوتاني الكون ديال اكسيونير ديفايون. راه كاين اللي كيدير اكسيونير ديفايون، كاين اللي كيدير لو كون ديال اوترو كون داسوسي كريديتور. اكسيونير ديفايون هنا عندي نديرو الكون ديال سيرفيس بنكير، لي زانتيري اي برودوي اسيميلي، والكونت ديال اللي تعطل فيه الكونت ديال اكسيونير كابيتال سوسكري ابولي نون فيرسي اللي هو 15,000 درهم. 15,000 درهم. داكوغ. المهم هذا تقدروا تحطوه هنا اللي يعجبكم، شي ماشي مشكل الطريقه باش كنكونطابيليزيو. نقدر ندير هذا بوحدو. داكوغ. دونك هنا انا 200، هنا 140، هنا المجموع ديال هادو يعني 15,340. المهم بالنسبه للكيستيون رقم 12، كيستيون رقم 12 البروف ما وضحوش مزيان. قال لك ساشون كو لي زانتيري دو روتار عطا لكم الاي بي 140 كيل سوغا لو مونطون دي فري ديفايون سيبورتي بار مسيو زيد. دونك مسيو زيد من يتباع ليه لي زاكسيون ديالو شنو غدير لا سوسيتي؟ غتحيد لا بار اللي دار فيه الغوطا هو اللي ما خلصوش 15,000 درهم، غتحيد منه لي زانتيري دو غوطا وتحيد منه هادوك لي فري دو سيسيون. يعني
ها هو 15340. هادشي على حساب انا هادشي اللي بان ليا، ولكن هاد لو مود ديال الفري داكشي على حساب النيه ديال الاستاذ. واش اعتبر هاد لي فري كيعتبرهم هو غير لي زانتيري دو غوطار و لي سيرفيس بونكير، ولا قصد بهم حتى المونطون ديال سميتو. هو قال لك كيل سوغا لو مونطون دي فري ديفايون سيبورتي، يعني شحال نقصوا ليه. المهم ايسي هاد الكيستيون هذا عنده شحال من جواب. داكوغ، راه قدر يكون سي صحيحه وتقدر حتى تكون دي حتى هي صحيحه. داكوغ، تقدر تكون سي صحيحه وتقدر دي صحيحه، ولكن انا جو بونس هاد الكلمه ديال فري، حيت كنعرفوا شنو هما لي فري. هما لي فري ديال الغوطار والفري ديال سميتو. هذاك لابيل ما كيتسماش فري، دوك ماشي يتسماش فري هذاك ابيل، يعني هذا راه ما كنسميوش فري، هذا ما كنسميوش فري. هاد كنزيد هذا راه لا باغ. دونك يعني غندير 340. المهم داكشي على حسب النيه ديال الاستاذ. بحال هاد الكيسيون هذا الاستاذ تيحطك امر الواقع باش ما تجيبش 20، ما بغاكش تجيب 20. يعني تقدر تمشي دير انت هادي وهو يقصد هادي، وتقدر انت تمشي دير هادي وقصد هادي. المهم انا على حسب هاد الكلمه ديال لي فري يعني فري دو فونت وفري ديال الغوطار سولمون. ما اما هذا باغ. داكوغ، هادشي اللي درت. دونك اخر سؤال: pour régulariser la situation après cette défaillance le montant lui est remboursé. دونك المونطون اللي غيترombourسي عليه هو اش؟ كنشدو الفري. المهم ها هو اكسيونير ديفايون دونك دي بي كريدي. داكوغ، المهم حنا درنا 51000 هنا. من بعد دونك كيفاش كنحسب؟ كنشد المونطون ديال اكسيون ديفايون 51000 كنقصو منه هذا 15340. يعني شحال الصولد اللي غيتفيرسا ليه؟ صولد كريديتور 151000 ناقص 15340. عطاتينا 35660. المهم إيسي كاين واحد الغومارك يلا رديت ليه البال. جو بونس كو البروف دار واحد ليرور إيسي. نورمالمون البروف كان خصو يكتب لكم بحال هكا: lors du deuxième appel au 111, Monsieur Z, souscripteur de 300 actions, est le seul actionnaire qui n'a pas versé sa part après la mise en demeure. Ces actions sont vendues, ولكن on prend en considération أنهم تفوندا par la moitié. خاصو يكتبها libéré de la moitié، يعني خاصنا نبيعو. خاصو يدير هكا القضية هادي، نسا ما كتبهاش هنا. نورمالمون خاصو يكتبها، يعني أن ماشي هو كاتب لك سي زاكسيون يعني قصدها 300، ولكن خاصو يكتب لكم سي زاكسيون on prend en considération qui sont libérés par la moitié. D'accord. يعني ici les actions اللي تباعوا غير بالنص، يعني النص، يعني بعنا غير 150. هادشي اللي عطابر الاستاذ. فهمت دابا الكيستيون كيفاش عطابر الاستاذ؟ وهاد الاستاذ هذا كيخدم بهاد الطريقه هادي في هاد ليكزامان. اعتبر بانهم تباعوا باغ لا مواتي. يعني لا مواتي 300 اكسيون 150 اكسيون. يعني ici بالنسبه للفونت غنبيعو غير لا مواتي. ici المهم كيستيو رقم 12 يبقى هو ما كاين حتى مشكل فيه. هنا نعتبروا بانه تباع بلا مواتي، يعني بلا مواتي يعني 150 170 عطاتينا 25500. يعني الجواب هو سي. فهمت دابا الاستاذ خدم بهذه الطريقه هذه. داكوغ. دونك ici لو سولد ديال ديفايون هنا غادي نديرو غير هنا هذا يتبدل هذا المونطون هذا. هنا نديرو 25500 وهنايا 25300. يعني دابا إسي بالنسبة للسولد ديال ديفايون دونك هنا 25500 من بعد 15340. يعني السولد غيبقى لينا
10160. دابا هذا هو المونطو اللي غيتفيرسا ليه 10160. هي هادي. دونك هكا باش خدم الاستاذ اعتبر بانه هادو تباعو باغ لا موتي. المهم هاد الطريقه هو باش خدمها نورمالمون راه ماشي هكا كنخدمو، حنا كنبيعو ليه تو لي زاكسيون ديالو، حيت قال لك هو 6 اكسيون، قال لك 6 اكسيون اون سون فوندي ان تير. دونك هنايا اعتبر بانه تباعو بلا مواتي، نورمالمون خصو يكتبها. داكوغ. المهم ردوا البال لهاد الملاحظه مع هاد المسيو بومسكا كيخدم بهاد الطريقه هادي. داكوغ. يعني ملي كيعطيكم الديفايونس نورمالمون خدمو غير بلا مواتي، كيبيع لا مواتي، تعتبر غير لا مواتي اللي تبعت. دونك نمشيو لوبيراسيون ديال لا دات ديال لو 17 ان. لو 17 ان اخر وحده. لو ديرنيير libéré à lancer la date prévue, les actionnaires répondent favorablement dans les délais prévus sont en cas incident. يعني كلشي خلص في الوقت. يعني لو ان يعني غنديرو لابيل هو كنديرو الكونت ديال actionnaire capital souscrit appelé non versé, le compte ديال هو un crédit non appelé. Oui, le 7 n يعني لابيل opération ديال لابيل. دونك هادشي اللي كاين كنديرو. لا كيستيون ديال لو 17 ان نشوف لا دات. لو 17 ان لابيل. وي لابيل هي هاديك actionnaire capital souscrit appelé non versé في الديبي والكونت ديال 1119 في الكريدي. نمشيو دابا ليكزيرسيس ديال لا ريبارتيسيون دي بينيفيس. دونك la société lambda réalisé au titre de l'exercice 1 un bénéfice net après impôt de 950 000 dirhams. L'Assemblée générale ordinaire des actionnaires tenue le 25 juin une place décidé de distribuer le bénéfice net de l'exercice 1 dans l'ordre. أنا ردوا البال. يعني راه هذا إيتود دوكا، يعني راه هذا خصنا ناخدو بعين الاعتبار هاد لي ليبيراسيون. يعني avant l'exercice 1 كاين جوج ديال لي بار سون ليبيري، ولكن durant l'exercice 1 كاين دو بار سون ليبيري. دونك كوم سوي. دونك sur les bénéfices شحال كيساوي لي بينيفيس هو après impôt، يعني هذا نت après impôt. داكوغ. دونك غنديرو الطابلو. دونك هنايا élément montant. دونك résultat نت هي 950,000 درهم. هي 950,000 درهم. دونك sur les bénéfices la dotation réserve légale première dividende 100%. Sur le requin les sommes pour la GE décide une réserve facultative qui sera fixée par la GE. Sur le solde, il attribue aux actionnaires ainsi par dividende fixé aussi par la GE. Le reste, il existe pour un nouveau. Donc, réserve légale par la loi, réserve facultative par loi, super dividende par action, super dividende de 10 dirhams par action en plus de première dividende. Donc, la société a réalisé de l'exercice et moi un résultat déficitaire ديال 120 sur résultat report à nouveau. هذا report à nouveau solde débiteur خصو يتنقص، يعني خصني نقصو. يعني كنشد الريزلتا نت كنقص منها لو report à nouveau solde débiteur اللي هو ها هو 120,000 درهم خصها تنقص. $120,000 درهم. دونك يعطيني البينيفيس à distribuer à répartir عفوا البينيفيس à répartir اللي هو 830,000 درهم. دونك نحسبو الريزيرف ليغال كيتنقص تا هو الريزيرف ليغال كنشدو هذا نضربو في 5%. 41,500. حنا ما كاينش عندنا شي كومي ديال الريزيرف ليغال. دونك هادشي اللي كاين. حسبنا الريزيرف ليغال. المهم هنا
اللي بغيتو. راه الطريقه ديال الخدمه كتختلف من الاستاذ لاستاذ. داكوغ ديال هاد الطابلو هذا راه كلشي بحال خدمو باي طريقه. إيسي هاد البروف كيخدم بهاد الطريقه هادي. هاد الريزيرف ليغال كينقص منو لي ريزيرف ستاتيتير الا كانوا، كيزيد لهم لو روبور ا نوفو كريديتور الا كاين. هنا ما كاينش. دونك هذا هو يعطينا لو بينيفيس ا ديستريبيي. بينيفيس ا ديستريبيي يعني غناخدو هاد 830 ألف درهم غنقص منو 41500 عطاتينا 788,500. Donc les intérêts statutaires ولا سي بي بروميير ديفيدوند. دونك كيفاش كنحسبوها؟ اول حاجه كنحسب على لي زابور اون ناتير بحدهم اللي هو 1,200,000 درهم، نضربهم في لوطو 8% ديريكتومون. دونك 1,200,000 درهم نضربها 8% عطاتينا 96,000 درهم. دونك لي باغ هنا دابا ردو معايا البال مزيان. دونك تلاحظوا بان جوج ديال لي باغ تليبيراو افون ليكزيرسيس ان وجوج ديرون ليكزيرسيس ان. يعني كيفاش حنا كنحسبوا الريزلطه ديال ليكزيرسيس ان؟ يعني كنلاحظوا ان لي زابور اون نيميرير اللي هما 1,200,000 درهم فيهم 3 كار عفوا كي هو 4,800,000 درهم. 4,800,000 درهم هو لابور اون نيميرير. الكار الاول اللي هو 1,200,000 درهم كليبيرا في ان موان زان. الكار الثاني حتى هو في ان موان زان. هذا ماشي مشكل، هاد الجوج هادو كليبيراو افون ليكزيرسيس ان. ديما شي باغ لي كليبيرا افون ليكزيرسيس ان هذا ما كنخدموش به بالغايل ديال بروغاتا طومبوري. يعني هذا ديريكتومون نشدو 1,200,000 نضربها في 100% في لوطو، حتى هذا لاباغ الثاني 1,200,000 نضربوها في 100%. ولكن واحد لاباغ الثالث 1,200,000 انت تليبيرا في واحد ان، هذا واحد ان هذا غتخدم عليه الغايل ديال بروغاتا طومبوري. يعني كنحسبو الشهور من شهر 1 حتى لشهر 12. يعني شحال؟ 12 شهر. يعني 12 على 12 يعني عادي. الباغ الاخير هذا تليبيرا في 1/7 ان. يعني شحال من شهر دوز عندي كنحسبو من شهر 7 حتى لشهر 12 6 موا. يعني هذا غنخدمو ليه الغايل دو بروغاتا طومبوري. دونك لي باغ لي زانتيغي ستاتوتير هذا ديريكتوم 8%، هذا ديريكتوم 8%، هذا ديريكتوم تا 800 على 12 على 12 هي 1، وهذا نضربو في 6 على 12 حيت البروغاتا طومبوري. داكوغ حيت دوك اللي حيت نشوفو دوك اللي تليبيرو في ليكزيرسيس ان. هادشي راه ديجا خدمناه. دونك 1,200,000 درهم نضربوها في 8%. لاباغ الاول هي 96,000 درهم، حتى لاباغ الثاني 1,200,000 درهم نضربوها في 8% عطاتنا 96,000 درهم. لاباغ الثالث 1,200,000 درهم نضربوها في 8%. يعني نورمالمون 12 على 12 هي 96,000 درهم. ولاباغ الاخير 1,200,000 درهم نضربوها في 8%، ولكن نخدمو في 6 على 12 الغايل دو بروغاتا طومبوري عطاتينا 48,000. دونك لي زانتيغي ستاتوتير هو لا سوم ديال عطاتينا 432,000. من بعد هاد الطريقه باش كيخدم هو الاستاذ تنقصو لي ريزيرف فاكولتاتيف. لي ريزيرف فاكولتاتيف راه عطاو لينا كيعطون في لي دوني. لي ريزيرف فاكولتاتيف نشوفو شحال عطاهم لينا. لي ريزيرف فاكولتاتيف هما 72,500. دونك غنقصوهم وكيتنقصو ديريكتوم 72,500. من بعد كنقصو سيبر ديفيدوند. سيبر ديفيدوند راه كيتحسبو كنشدو نومبر دي زاكسيون اللي كاينين في الكابيتال. راه حسبنا في الاول فين تلاقينا 30,000 اكسيون. ما الاول فاش بديت راه حسبتهم هما راه كتبتهم هنا من الاول. ها هو نومبر داكسيون 30,000 كنضربوهم في السيبر ديفيدوند انيتير ها هو 10 دراهم باغ اكسيون. دونك غنضربوهم في 10 عطاتينا
300,000 وداكشي اللي بقى راه كيمشي للغوبور انوفو. نشوفو الا كان ديبيتو ولا كريديتا، يعني غنشدو 788,500 ناقص 432,000 ناقص 72,500 ديال غيزيرف فاكولتاتيف ناقص 300,000 ديال سيبر ديفيدوند، غيبقى لينا خرجت لينا سالبة ناقص 16,000، يعني غوبور انوفو سولد ديبيتور ديكون سولد ديبيتور. دونك إيسي نحسبو ديفيدوند جلوبال اللي هو لي زانتيغي ستاتوتير 432,000 درهم زائد سيبر ديفيدوند 300,000 درهم كيساوي 732,000 درهم. ديفيدوند نت هو كنشدو هاد 732,000 درهم كنضربوها في 85%. علاش 85%؟ حيت تي بي الطو ديال تي في 15%. دونك 732,000 622,200 بالنسبة للتي بي غوتوني على السورس. نشدو ديفيدوند جلوبال 732,000 كنضربوها في 15%، مية وتسعود ألف وثمنمية. دونك نجاوب على لي كيستيون. دونك الغيزيرف ليغال لقينا 41,500 ها هو هادي. سي البروميير ديفيدوند بروت لقينا فيهم شحال 432,000 درهم ها هي. لي ديفيدوند جلوبال ابيي اوز اكسيونير، ديفيدوند جلوبال ابيي اوز اكسيون يعني نت لقينا فيه 600، هذا راه نت يعني النت لقينا فيها ها هو نت 622,200. تي بي لقينا فيها 109,800 ها هي تي بي راه حسبنا هنا كلشي كاين، هي 109,800. لو مونطون غوبور انوفو، هنا الغوبور انوفو خرجت لينا ناقص 16. دونك هنا ما كايناش باغمي لي ريبونس جو سي با، يعني اوكين ريبونس ما دارهاش. l'affectation des résultats de la société لما passer les écritures. donc عندنا كان ديبيتيو لو كونت ريزلتا و ديبيتور اون كريديت نشوفو الكونطابيليزاسيون غوبور انوفو سول ديبيتور هذا كيتكريديتا ماشي كيديبيتا. اون كريديت الريزلتا هادي صحيحه، اون ديبيت لو ريزلتا نيت دو ليكزيرسيس. Report à nouveau débiteur, réserve légale, autre réserve, associé dividende à payer, retenu à la source. Donc, tu as dit, donc c'est le dit. Ici, je pense que le stade, mais qui est سالب كيعتبروا égal à 0. Moi, il m'a dit, je sais pas. Mais على حسب البروف شنو دار. Donc, j'espère أنكم استفدتوا من هذه الكوريكسيون. إكزامان شوية طويل. Donc, au revoir. حتى الكوريكسيون أخرى إن شاء الله. بسلام عليكم.